السلام عليكم، مرحبا بكم في الجزء الجديد من الدورة ديالنا اللي كنا هضرنا من قبل بأنه الجافا سكريبت، بما فيها رياكت جي اس ونوت جي اس. في هذا الجزء هذا فبعد ما سالينا الجزء الخاص بالجافا سكريبت، فدابا غادي ندوزو للجزء الخاص برياكت جي اس. فأول حاجة يعني غادي نشوفو غير واحد المقدمة بعدا على شنو هي رياكت، وغادي نشوفو كيفاش نزيدوها وكيفاش نانستاليو الكوموند اللي غادي تخلينا اننا اجوتيو رياكت لنا ولا نزيدو واحد لابليكاسيون بالرياكت، وغادي نشوفو كيفاش نفتحو السيرفر ديالنا. هادشي كامل المهم غادي نشوفو في الجزء هذا. فشنو هي رياكت هي واحد المكتبه، مكتبه جافا سكريبت. فهي لايبراري ولا بيبليوتيك، فهي ماشي فريم ورك، هي لايبراري يعني ميني فريم ورك. يعني فريم ورك تقدر تقول في جي اس، بحال في جي اس انجولار، هادو دي فريم ورك. ولاني بالنسبه لرياكت فهي كتعتبر بيبليوتيك، حيت هي مفيهاش، حيت الفريم ورك كاسيستيك، يعني انت ما كدير حتى شي حاجه، هو اللي كيدير كلشي، هو كيعطيك واحد يعني كاينه واحد الدوكيومونطاسيون كتبعها وفيها كل شيء، فيها كاع يعني الحوايج اللي غادي تحتاج. بحال دابا مثلا لارافيل في بي اش بي فهي فريم ورك، حيت فيها كل شيء. فيها هي كتعطيك كلش، كتعطيك الكونترولر، المودلز، الفيوز، كيفاش دير لا كونيكسيون مع لا باز دوني، كلشي كاين في الدوكيومونطاسيون. يعني ما غاديش تحتاج انك تدير شي مجهود نتايا، ماشي ما غاديش دير مجهود، غادي دير مجهود، ولكن هي كتختصر عليك واحد 50% او حتى 70% ديال الخدمه وديال الوقت. اما بالنسبه لللايبراري فاللايبراري كيكون واحد الجزء اللي هو صغير، كتكون هي واحد الحاجه اللي هي صغيره واللي كتخليك انك دير واحد الطاش ولا واحد الخدمه حتى هي في اسرع وقت، ولكن بامكانيات اللي هي بسيطه. فهذه هي الرياكت. فالامكانيات ديال الرياكت هي كبيره ماشي بسيطه، ولكن السايز ديالها، الحجم ديالها اللي هو اللي صغير. فقلنا هي واحد البيبليوتيك جافا سكريبت. شنو كدير؟ كتخليك انك تقاد دي زابليكاسيون ويب، ابليكاسيون ويب بحال هكذا اللي كتشوف هنايا، بحال هادشي اللي كتشوف في الدوكيومونطاسيون عندهم هنا، هذا هو لابليكاسيون ديالنا. وكيخليك ايضا انك تستخدم بدي كومبوننت. فالرياكت جابت واحد البرانسيب اللي هو الكومبوننت. فشنو هو الكومبوننت؟ فالكومبوننت هو لاباج ديالك. فلاباج ديالك كتقسم لي كومبوننت. مثلا هاد البارتي هادي اللي فيها كيف كتشوف هنا الانستالاسيون وهذا الريليز هادي، فهذا كيتعتبر كومبوننت. وهاد لابارتي هادي اللي هنايا هادي مثلا فين كاين نافيغيشن فهي كومبوننت. وعاوتاني هاد لابارتي هادي اللي هنايا فهي كومبوننت. وكل كومبوننت فهو مستقل بالذات ديالو. ممكن انني مثلا نكليكي هنا على توتوريالز، فإلا شفتيها هو تبدل المحتوى بلا ما تاكتواليزا لاباج، حيت انا غير هاد الكومبوننت هو اللي تغير وتغير مع حتى هذا، بينما المنيو فبقى بلاصتو. فهذا هو الدور ديال رياكت هو انها كترياجير ولا يعني كتفاعل اون فوا كيتغير المحتوى ديال واحد الكومبوننت، يعني كيتبدل. اون فوا كيتبدل فهي كتبدل لنا غير داك الكومبوننت اللي حنا يعني غيرنا. اما الشيء الاخر مثلا اللي ما غادي يقيسو حتى شي تاثير فهو كيبقى يعني كيبقى فيه نفس الكونستنت، يعني نفس المحتوى. بحال دابا هنايا المنيو اللي ما كتبدلش المنيو فبقى فيها نفس الشيء، بينما هادو اللي هنايا فكيتغيروا. مثلا الا كليكينا على بريبارين فاين فوا كنكليكيها هو كيتافيش هنا في هاد الكومبوننت، ولا باج ديالي ما كتاكتواليزا ما والو. فهما يعني في الرياكت بانت يعني في فيسبوك هما اللي بعدا اللي قدوها، لي ديفلوبر ديال فيسبوك هما اللي قدو رياكت وقدوها لهذا الغرض هذا. حيت فيسبوك من قبل هي كانت بانت هي ما كانوا خدامين بها من بعد، ولكن تلقوها على العموم في 2016 ولا 2015، المهم في هاد الجوع 2015 2016 هما كان عندهم المشكل. دابا كتعرف فيسبوك فاش كدير لايك خصك دير لايك يعني بلا ما تاكتواليزا لاباج. من قبل كانوا كيخدموا بجي كويري والجافا سكريبت ولا ربما عرفتش، المهم باش كانوا كيخدموا يعني حيت هما الحوايج باش كيخدموا راه كيكونوا مطورين على الحوايج اللي كنعرفوا حنايا.
قلنا كانوا داك الساعه كانوا بزاف د المشاكل، مثلا تشوف مثلا يطلع لك هنا شي يطلعوا لك لي زامي مثلا، هذاك الاقتراحات اللي كيقترحوا عليك ديال الاصدقاء، وتتفاعل معاهم بلا ما تحتاج ان لاباج تاكتواليزا، مثلا زيد شي امي بلا ما حيت بي اش بي ديما فاش حيت هو فيسبوك تصاوب اول مره بي اش بي، فبي اش بي يعني اي اكسيون درتيها فضروري ما كتكون معاها الريفريش ديال لاباج، يعني ضروري ما لاباج غادي تعاود تاكتواليزا. وهذا كان كيخلي اليوزر اكسبيرينس يعني التجربه ديال اليوتيليزاتور اللي كيدخل عندك لو سيت ديالك فما كتكونش تجربه اللي هي مزيانه، حيت كل مره كيكليكي على شي حاجه فكتاكتواليز لاباج وتعاود تديه لجهه اخرى ولا تعاود ترد خصو يعاود يرجع. المهم هادي ما كيكونش كيتسمى بيتر يوزر اكسبيرينس، يعني كتكون يعني واحد اليوتيليزاتور ما كيحسش براسو بانه راه مرتاح فاش كيدخل لواحد الموقع. فمن هنا جات الفكره ديال انهم يصاوبوا واحد البيبليوتيك خاصه بهم اللي تحل لهم هاد المشاكل هادي، ومنها جات رياكت باش تحل هاد المشكل هذا. فمثلا كما قلنا الا كليكيت انا على اجوتي امي هنا فكيتاجوتا لامي بلا ما تاكتواليزا لاباج او لا تبان يعني او لا يديني لشي لو ليان واحد اخر ونعاود عاوتاني نرجع، فكنبقى في بلاصتي. فهذا هو كيتسمى بيتر يوزر اكسبيرينس، او لا يعني كتخلي ان المستخدم كيحس بانه مرتاح. فهذا فيما يخص المقدمه. دابا بقى لنا ندوزو للانستالاسيون، كيفاش غادي نزيدو ابليكيشن ديالنا يعني رياكت اب. فاول حاجه خصك ديرها خصك تكون عندك نود جي اس مانستالي عندك في البيس ديالك، حيت دابا حنايا يعني الوقيته اللي تصور هذا الفيديو كاين داك المشكل ديال البلاك، داك المشكل داكشي اللي وقع في امريكا، المهم ديال الاحتجاجات. دابا كاع لي سيت وكاع يعني كلشي متضامن مع البلاكس، فداك الشيء علاش راهم دايرين هاد هنايا الا دخلتي غادي تلقى لاباج هكذا، فغير ما تخلعش حيت هما راهم متضامنين مع الضحايا ديال الاحتجاجات. فهاد الشيء علاش كاع لي سيت المهم ديال كلشي، فحتى هنا في رياكت هما راه دايرين هي بلاك لايفز ماتر شي كاع المهم تفاهموا كاع الكوميونيتي ديال الديفلوبرز كوميونيتي، يعني كاع المطورين ويعني لي سيت فتفهموا باش يتضامنوا بهذه الطريقه هذه. كاين اللي بحال فيسبوك ويوتيوب وهذه وتويتر فردوا يعني كلشي داروا اللوغو ديالهم بالكحل، وكل واحد المهم كيفاش اختار الطريقه ديال التضامن ديالو. المهم فباش نتيليشارجيو غادي نمشيو لهاد لو ليان هذا باش تيليشارجيها. فهنايا عندك انا عندي ويندوز، فهنا كيعطيك الا كان عندك 32 بيت هذا، كان عندك 64 بيت هذا، كان عندك الماكوس هذا السورس كود ها هو هنا. المهم هو غادي يعطيك على حساب شنو عندك نتايا. كتكليكي هنا الا كان عندي 32 بيت تكليكي هنا غادي تيليشارج هنايا سويفون كما العاده و تيرميني. ملي غادي تسالا صافي انت انستاليتي نود جي اس عندك. ملي غتانستالا سيدي عندك نود جي اس غادي ندوزو كيفاش نكريو اول ابليكاسيون ديالنا برياكت جي اس. فباش نكريو لابليكاسيون ديالنا غادي تجي غير لهنا الدوكس، غادي دير تراي رياكت لابطو كرييت، هاهي كرييت نيو رياكت اب، ندير ليرن هاو. فهذا غنوريك انا صافي ما كوموند وحده اللي غادي نبقاو نخدمو بها دائما. فباش نكريو الرياكت من قبل كنا كنانستاليو هاد كرييت رياكت اب، كان خصك تكري هذا واحد الكوموند اللي كان خصك ضروري ما تكري واحد الفاريابل انفايرمنت، يعني كتسمى الفاريابل انفيرونمون في الباس ديالك، خصك ضروري ما تانستاليها جلوبال وتخدم بها. دابا مؤخرا ولا غير تكون عندك غير نود جي اس، تكون عندك نود جي اس اون فوا كتكون عندك نود جي اس كدير غير هاد الكوموند هادي، كدير npx ومتبوعه بكرييت رياكت اب، وهاد ماي اب هي السميه ديال لابليكاسيون ديالنا. فبالنسبه لي انا راني ديجا كرييت وحده حيت غادي تاخذ الوقت
ما على حساب هاد الكونيكسيون الزوينه اللي كيطلقوا اللي طالقيننا غادي نتعطلوا. فالمهم بديت انا عندي كلشي كنديرو في اكزام اش تي دوكس. المهم انت مثلا الا كنتي غدير في اش تي دوكس غادي دير هكذا ام بي اكس، هكذا ام بي اكس. فبعدا باش تعرف واش عندك كنظن ان بي ام تيري يعني باش تعرف الفيرسون ديال ولا ام ولا نود تيري في. فهي الفيرسون هادي ديال ام بي ام. فنشوفو نود باش نعرفو الفيرسون ديال نود جي اس اللي مانستاليه. كدير نود تيري في كتعطيك فيرسون. انا عندي 12 14 واحد. كنظن بان ما عرفتش واش مازال نفس الفيرسون حيت هما كل مره كيبدلو. فدابا راه 12 18 0. المهم هادي هي باش كتعرف الفيرسون الا بغيتي تعرف اش من فيرسون عندك. فقلنا غادي نديرو ام بي اكس وغنديرو كرييت هكذا كرييت رياكت اب هكذا، وكنعطي السميه ديال الابليكيشن ديالي. انا سميتها رياكت كورس. كدير اونطري فغادي تبقى تعين حتى تانستالا. اون فوا غادي تانستالا غادي تلقى هاد هابي هاكين. فخصك تدخل لابليكاسيون كدير سي دي هكذا سي دي رياكت كورس. انا على السميه ديال البروجي ديالك انا سميتو رياكت كورس. كدير ام بي ام ستارت. اون فوا كدير ام بي ام ستارت كيديماري السيرفر ديالك وكيعطيك اش من ادريس راه مديماري. فهنا اللوكال هوست 3000. فإلا مشينا للوكال هوست 3000 عندي هنايا هو هذا هو لوكال هوست 3000. كتلقى هاد اللوغو هذا كيقولك هنايا edit src app.jsc and load to and save to reload. المهم ومن بعد كنفتحو عندنا فتحو في الاخر في في اس كود ولا في الايديتور اللي نتايا خدام به. فغادي تلقى هاد لي دوسي هادو عندك. فعندنا هنايا البابليك فيه كلشي، فيه الفاف ايكون. فهذا هو الدوسي، هذا هو الفيشي اللي كيتافيشا هنايا. هذا هو بابليك. هو ماشي هاد الدوسي هو اللي كنريكوبيرو منو الفيشي اللي كيتافيشا اللي هو index.html. فهاد index.html هو هاد الفيشي هذا اللي مع فيشي هنايا لهاد لاباج واللي فيها اللوغو. هاد اللوغو هذا كيريكوبيريوه. بالنسبه لهاد الروبوت.txt وهاد المانيفيست.json فهادوك ماشي مشكل، هادوك غير ديال فاش كتحط البروجي ديالك في السيرفر. المهم عادي فيه ستركتور html. وهنايا الرياكت اب تايتل اللي هو هذا هو رياكت اب. هنايا حتى تقدر تجي تبدلها دير رياكت كورس. وهنايا هذا الديف وكنعطيها الايديروت. فهاد الايديروت هنايا داخل هاد الايديروت هنايا فين كيتافيشا هنا فين كيتافيشا الكونتوني اللي صيفطناه. يعني الكونتوني هذا الكونتوني هذا هنا فين كيتافيشا في هاد الايديروت. ومنين جانا هاد الكونتنت هذا هادشي اللي هنا هاد اللوغو وهادشي اللي كتشوف هنايا. حيت حنا الا كشفتي هنا عندنا الايديروت وعندنا هنا خاوي ما كاين والو. فمنين جانا حنا هادشي فهاداك الشيء داك الكونتوني كاين في الاس ار سي. بالنسبه لهاد الاب.css هذا غير فيشي css. الاب.js هو الكومبوننت الرئيسي. كيف قلنا يعني رياكت كنخدمو بلي كومبوننت وكل كومبوننت عباره على باج. فهاد الكومبوننت هذا فهو الكومبوننت ديالنا اللي مع فيشي هنايا هو هذا. فعندنا اللوغو اول حاجه كنريكوبيريو اللوغو. وهاهي عندي هنايا هاد edit and save to reload. فكاين هاد edit and save to reload. وهنايا ما تبقى غير دي ليان. هاد ليان learn react. وهنا الا هبطنا لتحت كنلقاو export default app. فشنو هي export default؟ فاش كنقول export default والسميه ديال الكومبوننت حيت الكومبوننت هو عباره على function. لي كومبوننت كلهم دي فونكسيون. فمن بعد غادي نشوفو الكومبوننت وغادي نشوفو الستيتفل والستيتلس كومبوننت. المهم ماشي دابا نشوفهم في الاجزاء القادمه. اول حاجه كندير الامبورت لرياكت باش نخدم برياكت. حيت باش يعرف بان هو بانني راني خدام برياكت فضروري ما نريكوبيريها. وهذا غير اللوغو باش زدنا اللوغو هنايا حيت اللوغو حتى هو كومبوننت. هذا اللوغو هو هنايا سي في جي. والاب.css هو غير فيشي CSS. فاش كيكونوا دي فيشي CSS كندير غير import
وكنعطي الشومان فعندي في نفس الدوسي اللي هو هذا عندي الاب.css كنعطي الشومان اللي هو اب.css الشومان ديال الفيشي حيت في نفس الدوسي كندير غير بوين تيري سلاش. من بعد عندي الفيشي index.js هذا هو الفيشي الرئيسي اللي كيتافيشاو فيه يعني الكومبوننت ديالي، يعني الفيشي الرئيسي اللي كيصيفط الكومبوننت لهاد يعني لاباج ديالي. فهنايا كنريكوبيريو الرياكت كما ديما وكنريكوبيريو رياكت دوم. فرياكت دوم بحال الدوم اللي كنا هضرنا عليه في الدورة الجافا سكريبت اللي هو الدوكيمنت اوبجيكت ديالك، كنريكوبيريو من رياكت دوم. وهذا غير فيشي CSS. هذا الاب كنريكوبيريو الاب ديالنا اللي هو هذا الكومبوننت هذا اللي درنا له، حيت درنا له هنايا export default. ها هي export default app. فاش درنا له export default ممكن اننا نديرو له الامبورت، فهنايا كنديرو له الامبورت باش نخدمو به في الاندكس. من بعد كنجي كنحطو هنايا هذا اب. فالكومبوننتس ديما فمن بعد غادي نشوفو الكومبوننتس كيفاش نخدمو بهم. ديما الكومبوننت كنعطي السميه ديالو وخصو يتسد ديما السلاش باش كيتسد، فكنديرو هكذا كنديرو ما بين هاد لي طاغ وكنسد، فديما الكومبوننت كيكون هكذا وكيتسد. وبالنسبه لهاد السيرفر وركر وهاد ستريكت مود هادي غير هما عاد زادوها مؤخرا هاد ستريكت مود هادي، وكنعطي فين غادي يتافيشا هاد الاب هذا. فكنقول له دوكيمنت كنخدم بالرياكت دوم. هاد الرياكت دوم اللي ريكوبيرينا هنا عندها هاد الفونكسيون سميتها الرندر. فشنو كدير هاد الرندر؟ هي اللي كتافيشي الكونتنت. هاد الكونتنت هذا اللي هنا، هاد الرندر كتاخد الكومبوننت اللي غادي تافيشي. فالكومبوننت هو اب وكاين هنا هاد الفيرغول هادي، ومن بعد منها كاين فين غادي نافيشيو. فهمتي فين غادي نافيشيو؟ هو فين عطيناها هنايا. قلنا فين غادي نافيشيو، كنعطيوها فين افيشيو. هو كنريكوبيري الدوكيمنت بوين get element by id اللي هو الروت اللي هو اللي زدنا هنايا. فهاد الدوكيمنت اللي عطينا له اللي كاين في الاندكس.html اللي عنده الاي دي روت هو هذا. فكنقول له تما فين افيشي لي المحتوى اللي ديال هاد الكومبوننت هذا اب هو هذا، وهو كيافيشي لنا هادشي اللي هنايا. دابا كتشوف الا بغينا نموديفيو ممكن اننا نموديفيو. فنجيو لهنايا نحيدو هادشي، نقدروا نجيو نحيدو هادشي كامل اللي عندنا هنايا هاد الهيدر، وغادي نديرو هالو وورلد وغادي نونريجستريو. فإلا جينا درنا اكتواليزي دابا كيتاكتواليزا راسو بلا ما تحتاج انك دير اكتواليزي. فعلى ما يعطينا حيت كيتعطل شويه. فاش تتعطل المهم غادي تاكتواليزا غادي تافيش لنا هالو وورلد. فحاول انك دير دي موديفيكاسيون هنايا وتشوف شنو ما يعني شنو غادي يوقع. حاول انك تخدم هكذا وهكذا. فبالنسبه لهاد لي فيشي هادو اللي هنايا فكلهم ما غاديش نحتاجوهم. بالنسبه لهاد الاب.css فهادو غير سوبريميهم، غادي نسوبريميوهم كاملين حيت ما غاديش نخدمو بهم دابا. هاد app.test.js الاندكس ما تسوبريميش راه غير بار ايرور. هاد app.test.js هاد اللوغو ما عندنا ما نديرو به، ما غاديش نحتاجوه. فغاي باش نقصو شويه لي فيشي حيت لي فيشي اللي ما عندنا ما نديرو بهم ما كاين لاش يبقاو عندنا. بالنسبه لهاد السيرفيس وركرز غير خليه حيت هما راه دايرينها تما كيقولك خليه على حساب انه الكاش كيخدم بالكاش هنايا. فصافي غادي نخليو غير هاد لي فيشي هادو اللي عندنا. شفتو هذا نعسنا هنايا. فاش تعطل المهم عندنا غرض. المهم دابا غادي افيشي لنا غير هالو وورلد. فغادي نوقف هنا وغادي نطلقوا في الجزء القادم. بالنسبه للجزء القادم هو فين غادي ندخلوا في الموضوع مباشره. غادي نشوفوا غادي نهضروا على ال HTML وكيفاش انه يعني
كيفاش انه الا شفتي هنايا شفتي هاد الريتورن كل كومبوننت فعنده ريتورن وكيريتورن لنا ال HTML هذا اللي كاين هنا. فغادي نهضروا على ال HTML وكيفاش اننا نريتورنيو ال HTML. فغادي نوقف هنا ونشوفوا في الجزء القادم.